صباح الهدوء والجوهر. كتاب اليوم هو الدليل العلمي الذي سيغير مفهومك عن الروابط الإنسانية للأبد. رحلتنا مع كتاب Attached أو التعلق، الكتاب الذي نقل سيكولوجية العلاقات من مجرد نصائح عابرة إلى حقائق بيولوجية راسخة. سنكتشف اليوم كيف أن أدمغتنا مبرمجة جينياً للارتباط، وأن حاجتنا للأمان ليست نقصاً، بل هي غريزة بقاء. لكن مكمن المشكلة وصراعك الحقيقي يكمن في تلك النقطة التي يتحول فيها الارتباط من مصدر للقوة إلى قيد يسلبك حريتك، حين تضيع هويتك في الآخر ويصبح سلامك النفسي معلقاً بين يديه. إن اقترب ابتهجت، وإن غاب انهرت. المشكلة تكمن في أنك تعمل بنظام تشغيل عاطفي لا يتوافق مع احتياجاتك، مما يجعلك تدور في حلقة مفرغة من الانتظار والألم. اليوم سنكشف هذه الأنماط الخفية التي تدير علاقاتك من خلف الستار، ونضع بين يديك المفتاح لتنتقل من حالة الاضطراب والتعلق المرهق إلى حالة الارتباط الآمن والمتوازن. لتبدأ رحلتنا. الفصل الأول: الحقيقة البيولوجية، التعلق كغريزة بقاء. في هذا الفصل لا نتحدث عن المشاعر فقط، بل نتحدث عن الكود البرمجي الذي يحرك جسدك وعقلك. هل سألت نفسك يوماً: لماذا أشعر بألم جسدي حقيقي عند الخلاف مع من أحب؟ لماذا يتسارع نبضي ويجف حلقي ولا أستطيع التركيز في عملي بمجرد أن أشعر ببرود من الطرف الآخر؟ الحقيقة التي يطرحها كتابنا اليوم تصدم الكثيرين. نحن لسنا كائنات مستقلة تماماً كما توهمنا كتب التنمية الذاتية السطحية. لقد ظل الاعتقاد السائد لسنوات هو أن الاعتماد على الآخرين علامة ضعف، وأن الشخص الناضج هو من يجد سعادته في نفسه فقط. لكن مؤلفا الكتاب أمير ليفين وراشيل هيلر ينسفان هذه الفكرة من أساسها. يخبراننا أن الدماغ البشري يمتلك نظاماً بيولوجياً يسمى جهاز التعلق Attachment System. هذا الجهاز ليس مجرد خيال، بل هو آلية عصبية مسؤولة عن مراقبة وحماية علاقتنا بالأشخاص المقربين منا. لماذا نحن هكذا؟ السر يكمن في رحلة تطورنا كبشر. في العصور القديمة كان الإنسان الذي يعيش بمفرده فريسة سهلة للحيوانات المفترسة أو الظروف القاسية. البقاء كان دائما للمجموعات وللأشخاص الذين يملكون روابط قوية تحميهم. لذلك قام التطور ببرمجة أدمغتنا لتعلم أن القرب من الآخر يساوي الأمان، والانفصال عنه يساوي الموت. لذا عندما تشعر بذلك القلق العارم لأن شريكك لم يتصل بك، فدماغك لا يبالغ، بل هو يقوم بوظيفته الأساسية. إنه يطلق جرس الإنذار، لأن حبل النجاة يبدو وكأنه مهدد بالانقطاع. هنا يطرح الكتاب مفهوماً ثورياً يسمى مفارقة التبعية. يخبرنا العلم أنه بقدر ما نستطيع الاعتماد على شخص آخر وتوفير قاعدة آمنة لنا، بقدر ما نصبح أكثر استقلالاً وقوة في العالم الخارجي. فكر في الطفل الصغير، عندما يشعر أن أمه قريبة منه وتراقبه، يمتلك الشجاعة لاستكشاف الحديقة والابتعاد عنها قليلاً. لكن بمجرد أن تغيب عن نظره، يتوقف عن الاستكشاف ويبدأ في البكاء. نحن كبالغين لا نختلف كثيراً. عندما نشعر بالأمان في علاقاتنا، تنخفض مستويات الكورتيزول، هرمون التوتر، في دمائنا، وتتفرغ طاقة أدمغتنا للإبداع، العمل والنجاح. أما عندما يضطرب هذا الأمان، فإن الدماغ يغلق كافة الوظائف العليا ويركز فقط على استعادة القرب من الشخص الآخر. إن الحقيقة البيولوجية تقول إن احتياجك للآخر ليس عيباً في شخصيتك، بل هو طبيعة جسدك. لكن إذا كان الأمر طبيعياً، لماذا يعاني البعض منا لدرجة الانهيار
بينما يمر الآخرون بعلاقاتهم بسلاسة؟ ولماذا نشعر أننا مغناطيس يجذب نوعاً معيناً من الأشخاص الذين يزيدون قلقنا؟ السر ليس في الحب، بل في النمط الذي تشكل داخل عقلك منذ نعومة أظافرك. كل ما سمعته الآن هو مجرد البداية. الحقيقة البيولوجية واحدة، لكن الاستجابة تختلف من شخص لآخر. في الفصل القادم سنكشف عن الضحية الأولى في عالم التعلق. سنغوص في أعماق النمط القلق. هل أنت من الأشخاص الذين يمتلكون رادارات حساسة جداً لأي تغيير في نبرة صوت الطرف الآخر؟ هل تشعر أنك تبذل مجهوداً مضاعفاً فقط لتحافظ على استقرار العلاقة؟ في الفصل الثاني ستعرف لماذا يفعل عقلك بك هذا، وكيف تحول هذا الرادار من مصدر للألم إلى أداة للنجاة. لا تذهب بعيداً، فالقادم سيفسر لك الكثير مما كنت تظنه غموضاً في شخصيتك. الفصل الثاني: النمط القلق، حين يكون الحب بحثاً دائماً عن الطمأنينة. في هذا الفصل سنضع النقاط على الحروف لنفهم الحالة التي يمر بها الكثير من متابعي جوهر الكتب الصوتية. إذا كنت تشعر أن قلبك يسبقك دائماً في العلاقات، وأنك تمتلك حاسة سادسة تلتقط بها أدق التغييرات في تصرفات من تحب، فأنت على الأرجح تنتمي للنمط القلق. ما هو النمط القلق؟ صاحب هذا النمط يمتلك جهازاً عصبياً فائق الحساسية تجاه أي تهديد في العلاقة. بالنسبة لك، الحب ليس مجرد مشاعر، بل هو حالة من المراقبة المستمرة. أنت تقضي ساعات في تحليل معنى كلمة قيلت، أو صمت طال، أو حتى نقطة وضعت في نهاية رسالة نصية. يخبرنا الكتاب أن هذا ليس جنوناً، بل هو ما يسمى تفعيل نظام التعلق. فعندما تشعر بالخطر أو الإهمال، يبدأ عقلك في إرسال إشارات استغاثة، ولن يهدأ هذا النظام إلا بحصولك على جرعة طمأنينة واضحة ومباشرة من الطرف الآخر. المأساة تكمن في أنه عندما يشعر صاحب النمط القلق بالتهديد، فإنه يلجأ دون وعي لما يسمى سلوكيات الاحتجاج، وهي محاولات يائسة لإعادة الاتصال، لكنها غالباً ما تأتي بنتائج عكسية. قد تجد نفسك تتصل عشرات المرات، أو تحاول إثارة غيرة الطرف الآخر لترى هل لا يزال يهتم، أو ربما تتصرف ببرود مصطنع لتعاقبه على إهماله. المشكلة أن هذه السلوكيات تستهلك طاقتك، وتجعلك تظهر بمظهر الشخص المتطلب أو الدرامي، بينما الحقيقة هي أنك فقط تبحث عن الأمان الذي تفتقده في الداخل. وأكبر تحد يواجهك هنا هو خلط القلق بالحب، حيث يعتقد صاحب هذا النمط أن الشعور بالتوتر والانتظار المرهق وخفقان القلب هو قمة الرومانسية، بينما في الحقيقة ما تشعر به هو مجرد جهاز تعلق هائج ومضطرب. أنت لا تعيش الحب في تلك اللحظات، بل تعيش حالة طوارئ دائمة. في هذا الفصل نريد منك أن تدرك أن حساسيتك المفرطة هي في الأصل مهارة، فأنت تستطيع فهم احتياجات الآخرين بسرعة مذهلة، لكنك للأسف توجه هذه المهارة نحو الشخص الخطأ، مما يجعل رادارك يعمل ضدك لا معك. لكن إذا كان النمط القلق يندفع نحو القرب بكل قوته، فهناك نوع آخر من البشر يفعل العكس تماماً. أشخاص يقدسون المساحة الشخصية لدرجة الجفاء، ويعتبرون القرب العاطفي تهديداً لحريتهم. في الفصل القادم سنفكك لغز النمط المتجنب. سنعرف لماذا يهربون عندما تبدأ المشاعر في العمق، ولماذا يرسلون إشارات متناقضة تجعل الطرف الآخر في حيرة دائمة. إذا كنت تتساءل لماذا يبتعد عني كلما اقتربت منه، فإن الفصل الثالث هو الجواب الشافي لكل تساؤلاتك. ابقوا معنا. الفصل الثالث: النمط المتجنب.
لغز الشخصية الباردة والهروب من القرب. بعد أن فهمنا النمط القلق، ننتقل الآن إلى الطرف الذي يمثل اللغز الأكبر في العلاقات، وهو النمط المتجنب. إذا كنت قد ارتبطت يوماً بشخص كان يغرقك بالاهتمام في البداية، ثم فجأة وبمجرد أن أصبحت العلاقة جدية بدأ ينسحب ويضع الحواجز، فأنت غالباً كنت تتعامل مع هذا النمط. يخبرنا كتاب Attached أن الشخص المتجنب يربط القرب العاطفي بفقدان الاستقلال، فبالنسبة له الاعتماد على شخص آخر أو السماح لشخص بالدخول إلى أعماقه هو تهديد لحريته وسيطرته على حياته. المثير في هذا النمط هو أنه يستخدم ما يسمى استراتيجيات إلغاء التفعيل. هذه الاستراتيجيات هي أدوات عقلية يستخدمها لتقليل مشاعره تجاهك وإبقاء مسافة آمنة بينكما. قد يبدأ في التركيز على عيوبك الصغيرة، أو يحن إلى حبيب سابق ويقارنك به، أو يتجنب قول أحبك أو الالتزام بخطط مستقبلية. الغرض من كل هذه التصرفات ليس الكره، بل هو محاولة بائسة منه لحماية نفسه من خطر الارتباط العميق الذي يخشاه في أعماقه، حتى وإن كان لا يدرك ذلك بوعيه. وعلى عكس ما يعتقد الكثيرون، فإن الشخص المتجنب يمتلك جهاز تعلق مثلنا تماماً، لكنه تعلم منذ صغره أن يكبته ويخفيه. إنه يعيش في صراع داخلي دائم، فهو يتوق للحب كباقي البشر، لكنه بمجرد أن يحصل عليه يبدأ جرس الإنذار في عقله بالرنين، محذراً إياه من الاختناق. وهذا ما يفسر تلك الإشارات المتناقضة التي يرسلها: يقترب يوماً ليعطيك الأمل، ثم يختفي أياماً ليجعلك في حيرة وتساؤل. المشكلة الحقيقية تكمن في أن صاحب النمط المتجنب غالباً ما يرى نفسه شخصاً قوياً ومستقلاً، ويرى حاجة الآخرين للقرب كضعف أو اعتمادية مرضية. وهذا المنظور هو ما يمنعه من فهم احتياجاته الحقيقية، ويجعله يهرب من أجمل اللحظات فقط لأنه يخشى أن يفقد نفسه فيها. إن فهمك لهذا النمط ليس مبرراً لتصرفاته، بل هو مفتاح لتعرف أن بروده ليس تقصيراً منك، بل هو نظام دفاعي يحميه من خوف دفين. لكن ماذا يحدث عندما يلتقي هذان القطبان؟ ماذا لو وقع النمط القلق في حب النمط المتجنب؟ في الفصل القادم سنتحدث عما يصفه الكتاب بالفخ المدمر. سنكشف لماذا ينجذب هؤلاء لبعضهم البعض رغم الألم، وكيف تتحول العلاقة بينهما إلى رقصة مؤلمة من المطاردة والهروب، حيث يطارد القلق الأمان ويهرب المتجنب من الاختناق. إذا كنت تشعر أن علاقتك عبارة عن دائرة مفرغة لا تنتهي من الخلافات والصلح الهش، فالفصل الرابع قد يغير مسار حياتك بالكامل. ابقوا معنا. الفصل الرابع: الفخ، حين يلتقي القلق بالمتجنب. وصلنا الآن إلى النقطة التي تفسر لماذا تبدو بعض العلاقات وكأنها إدمان لا ينتهي. إنه اللقاء الذي يصفه الكتاب بفخ القلق والمتجنب. من الغريب والمؤلم في نفس الوقت أن هؤلاء النمطين ينجذبان لبعضهما البعض كالمغناطيس. صاحب النمط القلق يبحث عن شخص قوي ومستقل، فيظن أنه وجد ضالته في الشخص المتجنب، بينما الشخص المتجنب يبحث عن شخص دافئ ومعطاء، فيظن أنه وجده في الشخص القلق. لكن بمجرد أن تبدأ العلاقة تنفجر الألغام المخفية. في هذه العلاقة يبدأ ما يسمى برقصة المطاردة والهروب. القلق، وبسبب راداره الحساس، يشعر بأقل انسحاب من المتجنب، فيبدأ بالاقتراب والمطالبة بالاهتمام لإسكات خوفه. وهذا الاقتراب يراه المتجنب اختناقاً وتهديداً لحريته، فينسحب أكثر ويضع حدوداً أقسى. هذا الانسحاب يزيد من ذعر الشخص القلق، فيلجأ لسلوكيات الاحتجاج التي تكلمنا عنها، مما يدفع المتجنب للهروب أبعد وأبعد. وهكذا تستمر الدائرة في الدوران، أحدهما يطارد الأمان والآخر يطارد الحرية، والنتيجة
هي استنزاف عاطفي كامل للطرفين. الخطورة في هذا الفخ هي أن الشخص القلق يفسر هذا التوتر الدائم على أنه حب عظيم وشغف لا ينطفئ. هو يعتقد أن القتال من أجل العلاقة والأرق والدموع هي علامات على عمق المشاعر، بينما الحقيقة هي أن جهازه العصبي في حالة استنفار قصوى لا علاقة لها بالحب الصحي. وفي المقابل، الشخص المتجنب يخرج من كل خلاف وهو يزداد قناعة بأن الارتباط عبء، وأن الناس دائما ما يطالبونه بأكثر مما يستطيع تقديمه، مما يجعله ينغلق على نفسه أكثر في العلاقات القادمة. إن الاستمرار في هذا الفخ يجعل الطرفين ينسيان ما هو الحب السوي أصلاً، فبدلاً من أن تكون العلاقة مرفأ آمن ينطلقان منه لمواجهة الحياة، تصبح هي العاصفة التي تستنزف كل قواهما. فهمك لهذا الفخ هو أول خطوة لكسر هذه الدائرة، فالمشكلة ليست فيك ولا في الشريك، بل في الديناميكية التي تنشأ بين نمطين غير متوافقين يبحث كل منهما عن الأمان بطريقة تلغي أمان الآخر. ولكن هل كل العلاقات محكوم عليها بهذا الصراع؟ بالطبع لا. هناك صنف من البشر يعيشون الحب وكأنه واحة هادئة. هؤلاء هم من يمتلكون المفتاح السحري للعلاقات الناجحة. في الفصل القادم سنكتشف معاً النمط الآمن. من هم هؤلاء الأشخاص؟ وكيف يفكرون؟ ولماذا لا يسقطون في فخاخ القلق أو التجنب؟ والأهم من ذلك، كيف يمكنك أنت أن تتعلم منهم وتتبنى أسلوبهم لتعيش علاقة يسودها السكون والتقدير؟ الفصل الخامس هو بوابتكم نحو التغيير الحقيقي. لا تذهبوا بعيداً. الفصل الخامس: النمط الآمن، مرفأ الطمأنينة والمفتاح السحري للحب. بعد أن غصنا في تعقيدات القلق والهروب، نصل الآن إلى الجانب المشرق من الحكاية: النمط الآمن. يمثل أصحاب هذا النمط حوالي 50% من الناس، وهم أولئك الأشخاص الذين يبدو الحب معهم سهلاً وواضحاً، بعيداً عن الألعاب الذهنية والدراما المرهقة. الشخص الآمن يمتلك قدرة فطرية على منح الأمان وتلقيه، فهو لا يخشى القرب العاطفي ولا يرتعب من فكرة الاستقلال، بل يوازن بينهما بذكاء وحكمة. السر في النمط الآمن يكمن في التواصل المباشر. إذا شعر صاحب هذا النمط بمشكلة، فإنه لا يلجأ لسلوكيات الاحتجاج ولا يهرب للصمت، بل يتحدث ببساطة ووضوح عما يزعجه. هو لا يفترض سوء النية في شريكه، وفي نفس الوقت يمتلك ثقة كافية تجعله يضع حدوداً صحية دون تجريح. بالنسبة له، العلاقة ليست ساحة معركة لإثبات من الأقوى، بل هي فريق واحد يعمل لمصلحة الطرفين. المثير للدهشة هو ما يسميه الكتاب تأثير النمط الآمن على الآخرين. فالشخص الآمن لديه قدرة عجيبة على امتصاص قلق النمط القلق وتهدئته، كما يمكنه أن يمنح النمط المتجنب المساحة التي يحتاجها دون أن يشعره بالذنب. إنه يعمل كمنظم عاطفي لمن حوله، لأنه لا يأخذ تصرفات الآخرين بشكل شخصي أو هجومي، بل يتفهم احتياجاتهم العصبية ويستجيب لها بحكمة. إن العيش في ظل نمط آمن هو ما يحرر طاقتك للإبداع والنجاح في الحياة، كما ذكرنا في مفارقة التبعية. عندما تعلم أن هناك قلباً يحميك وينتظرك بصدق، يصبح العالم الخارجي أقل رعباً، وتصبح تحديات الحياة أسهل. الجميل في الأمر أن الأمان ليس صفة وراثية لا يمكن تغييرها، بل هو مهارة يمكن اكتسابها. فهمك لهذا النمط هو البوصلة التي ستوجهك في اختيار شريك حياتك القادم، أو في تعديل مسار علاقتك الحالية لتصبح أكثر سكينة ونضجاً. والآن نصل للسؤال الأهم. بعد أن عرفت نمطك ونمط شريكك، كيف نخرج من دوامة الألم إلى بر الأمان؟
هل يمكن للقلق أن يصبح آمناً؟ وكيف نتوقف عن جذب الأشخاص الذين يؤذوننا؟ في الفصل القادم والختامي سأقدم لك خارطة الطريق. سنضع الحلول العملية والخطوات النهائية التي يقدمها الكتاب لتتحول من ضحية لنمطك العاطفي إلى سيد لمشاعرك. الفصل السادس هو خلاصة الجوهر والخطوة الأولى في حياتك الجديدة. ابقوا معنا للنهاية. الفصل السادس: خارطة الطريق. 5 أدوات عملية للتحول نحو الأمان. نصل الآن إلى الجانب التطبيقي. كيف نكسر هذه القيود ونعيد برمجة أنفسنا؟ يضع لنا الكتاب 5 أدوات عملية للتحول من الاضطراب إلى الأمان. الأداة الأولى: استراتيجية التواصل الجريء منذ البداية. أكبر خطأ يقع فيه النمط القلق والمتجنب هو الانتظار والتخمين. الحل العملي هو أن تعبر عن احتياجاتك العاطفية بوضوح في وقت مبكر جدا. لا تخف من أن تظهر بمظهر المحتاج، فالشخص الآمن سيحترم وضوحك ويطمئنك، أما الشخص المتجنب فسيشعر بالذعر ويهرب. وهذا بالضبط ما تريده، أن تفرز الأشخاص غير المناسبين لك بسرعة قبل أن تتعلق بهم عاطفياً. الأداة الثانية: قاعدة الاعتراف بالحاجة بدلاً من سلوك الاحتجاج. عندما تشعر بالتوتر لأن شريكك تأخر في الرد، توقف فوراً عن أفعال الانتقام العاطفي أو التجاهل المصطنع. استبدلها بجملة واحدة صريحة: أنا أشعر بالقلق عندما لا نتحدث لفترة، وسأقدر جداً لو طمنتني. النمط الآمن يطلب الدعم مباشرة، بينما النمط المضطرب يعاقب الآخرين لأنهم لم يخمنوا احتياجاته. الأداة الثالثة: نمذجة النمط الآمن. إذا كنت قلقاً أو متجنباً، ابحث في محيطك عن شخص آمن، شخص مستقر عاطفياً لا يلعب الألعاب الذهنية. اسأل نفسك في كل موقف: ماذا سيفعل فلان في هذه اللحظة؟ التقليد الواعي لتصرفات الأشخاص الآمنين يغير كيمياء الدماغ مع الوقت، ويجعلك تتبنى ردود أفعالهم الهادئة كجزء من شخصيتك. الأداة الرابعة: كسر ارتباط الألم بالحب. عليك أن تقوم بعملية ديتوكس لمفاهيمك. إذا كنت تظن أن خفقان القلب والأرق والتوتر هو شغف، فعليك إعادة تسميته باسمه الحقيقي: عدم أمان. الكتاب يطلب منك أن تبحث عن الاستقرار، حتى لو بدا لك في البداية مملاً، لأن هذا الملل الظاهري هو في الحقيقة السلام الذي يحتاجه جهازك العصبي ليزدهر. الأداة الخامسة: قائمة المؤشرات الحمراء. قبل الدخول في أي علاقة، ضع قائمة بالتصرفات التي لا تقبلها، مثل الغموض المتعمد، عدم الالتزام بالمواعيد، السخرية من مشاعرك. بمجرد أن ترى واحدة من هذه العلامات، عليك الانسحاب فوراً. النضج العاطفي يعني أنك تختار من يناسب جهازك التعلقي، لا أن تحاول إصلاح شخص لا يريد أن يتغير. إلى هنا نكون قد وصلنا لنهاية رحلتنا مع جوهر كتاب Attached. أتمنى أن تكون هذه الخطوات العملية قد منحتك القوة لتبدأ التغيير من اليوم. تذكر دائما: أنت تستحق حبا يمنحك الأمان، لا حبا يجعلك تشعر بالخوف. إذا أعجبتك هذه الرحلة، لا تنس مشاركتها مع شخص يحتاج لسماع هذه الحلول اليوم. شكرا لوفائكم في جوهر الكتب الصوتية، ونلتقي في جوهر كتاب جديد قريبا. في أمان الله.